بصوا تحفه بجد، تحفه. عاوزاكم تكملوا الفيديو للاخر عشان بجد قايله لكم طريقه ممكن تكونوا مشفتهاش خالص عند اي حد، وبجد. تعالوا بقى نشوف الطريقه. اول حاجه معايا اللحمه اللي احنا هنستخدمها، انا سلقاها هنا 3/4 سوا بس، عشان نبدا نكمل سواها مع الخضار بتاخد طعم حلو معاه. هبدا بقى ان انا اقطعها حلقات رفيعه كده بحيث ان هي تستوي معانا بكل سهوله. وبعدين هبدا ان انا اقطع الخضار. هنا استخدمت بصلتين كبار، بدات ان انا اقطعهم حلقات كده رفيعه خالص عشان يبقى سهل معانا في السوا. البصل بيدي طعم حلو جدا. فبدات ان انا كمان استخدم جزر، استخدمت جزره واحده وقطعتها برضه حلقات رفيعه خالص عشان الجزر بياخد وقت شويه في السوا. فيعني رفعت الحلقات، ما تكونش تخينه قوي ما تكونش رفيعه قوي. استخدمت 5 حبات طماطم وقطعتها برضه حلقات رفيعه. عاوزه اقول لكم ان الميكس ده من الخضار بيدي طعم حلو جدا للتتبيله، جربوها بنفس الطريقه تعجبكم قوي. انا ما كملتش سوا اللحمه عشان اكمل سواها مع الخضار. وبدات بقى كمان ان انا استخدم فلفل وشطيطه، بدات برضو ان انا اقطعهم حلقات كده رفيعه. وهكمل بقى سواهم مع اللحمه. اللحمه يعني سلقتها 3/4 سوا بس. هبدا بقى ان انا اجيب صينيه كده واحط فيها معلقتين سمنه بلدي كبار، علشان السمنه البلدي بتدي طعم حلو جدا للحمه. هبدا ان انا ادي للحمه كده صدمه، يعني هحطها في السمنه بعد ما تسخن كويس قوي، واديها لون حلو من تحت كده زي ما انتم شايفين. وهبدا ان انا اقلبها على اللمه التانية، متاخدش وقت خالص. هو بس المهم تكون السمنه سخنه كويس، واديها صدمه عشان ما تبقاش يعني السمنه مش سخنه كويس، هتبدا ان اللحمه تلزق فيها. فبدات بقى ان انا اديها صدمه كده من الوش، وابدا ان انا اقلبها على اللمه التانية، يعني اديها صدمه من لمتين. عاوزه اقول لكم اللحمه لما بتتحط مع السمنه البلدي بتدي ريحه وطعم تحفه بجد، جربوها بنفس الطريقه تعجبكم قوي. السمنه البلدي بتدي طعم وريحه تحفه. بدات بقى ان انا احط الخضار كده بالتدريج. بدات ان انا استخدم الاول البصل والجزر والفلفل عشان هما بياخدوا وقت شويه في السوا. وبعدين حطيت في اخر حاجه الطماطم عشان الطماطم ما بتاخدش سوا كتير. بدات بقى ان انا اقلبهم كويس قوي، وطبعا النار متوسطه، النار مش عاليه قوي ومش هاديه قوي. بدات ان انا اقلبهم كده على نار متوسطه. حطيت بقى الطماطم في الاخر. بدات ان انا اقلبهم كويس قوي مع بعض شويه، يعني عشان اللحمه تكمل سواها. وبدات بقى ان انا سبتهم شويه على نار متوسطه كده. بعدين حطيت التوابل، حطيت فلفل وكمون وملح. طبعا التوابل على حسب الكميه اللي انتم مستخدمين. انا استخدمت نص معلقه ملح ونص معلقه فلفل وكمون مع بعض. بدات ان انا اقلبهم برضو شويه كمان. حطيت لهم ربع كوبايه شوربه، وغطيتهم كويس على النار هاديه خالص، وسبتهم مع نفسهم خالص يقلبوا كده لحد ما اللحمه تكمل سواها مع التتبيله بقى والطماطم والكلام ده كله. هيبدا ان هو ايه، يطرى معاهم ويدي طعم حلو. بدات بقى ان انا احشي هنا الورق العنب. هبدا ان انا احشي معاكم كده شويه. بدات ان انا احط جزء من الرز في نص الحشوة، وبعدين ان انا اقلبها يمين وشمال عشان لازم الورق العنب يتقفل كويس قوي. بعد بقى ما اللحمه استوت معايا والخضار كله استوى وطري وبقى طعمه حلو جدا، جبت حله تانية وبدات ان انا احطهم كده واتك عليهم كويس قوي، بحيث ان انا لما اجي اقلب الحله تقلب معايا قطعه واحده، ما تبقاش ايه، يعني ما يقعش منكم الحشو وكده. فبدات ان انا اضغط عليهم كويس قوي ان انا اثبتهم، وبدات ان انا ارص المحشي. رصيت سطر ماشي في وشه والسطر التاني عكس اللي انا رصيته عشان يطلع معاكم قطعه واحده كده متساوي. وبعد كده بعد ما خلصت بقى وسويته كويس قوي، بدات ان انا اقلبه كده من الحله. بجد كان طعمه حلو جدا، جربوه بنفس الطريقه. ومتنسوش تحطوا لي لايك واشتراك في القناه.